اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم يا أصحابي، فيديو جديد من قناتي أم زياد وجنى كل حياتي. متنسيش تحط لي لايك للفيديو واشتراك للقناة لو لسه مش مشتركة، وتفعل زر الاشتراك عشان يوصلك كل فيديو جديد أنا بنزله، وتكتبي لي كومنت حلو تشجعني بيه. يلا بينا على الفيديو. النهاردة هنعمل مع بعض شيش طاووق الفراخ، وهنعمل كمان الرز الأصفر. زي ما انتوا شايفين معانا المقادير بتاعتنا. معانا نص كيلو من الأوراق الفراخ، هي مخلية من العظم. هي بتشتري كده جاهزة، يعني أنا جايباها كده جاهزة زي ما انتوا شايفين بالشكل دوت اهو. زي ما انتوا شايفين هما خليلها كده من العظم. هنجيبها الوقت مع بعض ونقطعها، بس قبل ما نقطعها هنشوف مع بعض الدريسنج بتاعنا الجميل اللي احنا هنعمل بيه وصفة النهاردة، اللي هي طريقة الشيش طاووق. اول حاجة زي ما انتوا شايفين جبت زبدية كبيرة، اي نوع زبادي اللي انت حباه حطيه، يعني مش هيفترق اي نوع معين، يعني لا، اي نوع عندك موجود حطيه. ما عندكيش زبادي استخدمي اللبن. وهنحط معلقه كده خل عشان يطري كده اللحم بتاع الشيش طاووق، ورشه فلفل اسود، ورشه جنزبيل صغيره. لا ده توم، توم باودر، ده توم باودر، لسه ما حطيناش الجنزبيل. توم وبصل باودر الاول. يعني انا كنت بفضي يعني القلب، يعني ما عادش فيهم حاجه، لان كنت جايبه وحطهم هنا على الترابيزه لسه في اكياس ولسه ما فرغتهمش، بس قلت ايه بفرغ الحبه دول. حطيت بقى إيه هنا شويه جنزبيل صغيرين، وحطيت كمان بهارات فراخ. حطيت بهارات فراخ الاول، وده شويه الجنزبيل، رشه جنزبيل صغيره. يبقى حطينا ايه فلفل، وحطينا توم وبصل بودر، وحطينا كمان شويه بهارات فراخ، وده شويه كاري، وشويه كركم، وشويه جنزبيل. يبقى جنزبيل وكاري وكركم وثوم وبصل بودر وبهارات فراخ، وحطينا كمان فلفل اسود وشويه بابريكيو. لا ده بابريكا الحلوه، هنا ما حطيناش في الوصفه ديت بابريكيو، حطينا البابريكا اللي هي البابريكا الحلوه. هنا شويه ملح، معلش لو بتلخبط لكم بس في المقادير، عشان انا الوصفه دي انا عاملاها من زمان، يعني بقالها فتره، يعني انا مصوره لكم فيديوهات كتير، فطبعا اللي بيجي على ايدي والله بنزله، فما بيفترقش يعني القديم او الجديد اللي انا لسه منزلاه او كده. فطبعا لما هو الفيديو يكون جاهز ومتظبط فنزل لكم على طول الفيديوهات بتاعتكم. متنسوش بقى دعوه حلوه كده من قلوبكم علشان اتشجع بيكم، ونفضل مع بعض مستمرين، وما كسلش كده واقعد فترة يعني انتوا اللي هتشجعوني. عايزاكم كده تفضلوا مستمرين معايا باللايكات والاشتراكات بتاعتكم الجميلة، ودعوة حلوة كده من قلوبكم، وتدعموني كده في القناة عشان القناة بتاعتنا تكبر. نفسي كده، حلمي الوحيد والله بجد القناة بتاعتي ديت احقق شروط و... واقبض منها كل شهر والله، يعني دي امنيتي والله، لاني شغالة فيها دي تاني سنة ولسه ما فيش فيها اي حاجة خالص. هنا بدأت ان انا اقطع الفراخ بتاعتي. طبعا هي الاوراق ممكن تعملي الصدور، انا كنت بستخدم الصدور على طول، بس هي حلوة في الاوراق بصراحة، يعني بتستوي منك بسرعة، ما بتاخدش منك وقت. هي الصدور برضو، بس انا ايه على حسب التتبيلة بتاعتك، وانت ايه لو صدور فراخ او اوراق. ما والله بصراحة انا جربت الطريقتين، يعني ما اخدوش منه وقت، على حسب ايه اللي انا بعملها، بقعدها ساعة ساعتين، ممكن تعملها على بيات. فالصوص بتاعها بقى اللي هو الدريسنج بتاعها اللي انت بتقعديه فيه، طبعا بيمتص بقى في اللحم بتاع الفراخ، فبيستوى، فما بيقعدش وقت. هنا زي ما انتم شايفين هي الصدور ممكن تقعد شوية في الوقت على النار، لكن الأوراق صراحة ما بتاخدش وقت. بس أنا في الطريقتين، يعني سواء صدور أو أوراق، أنا بقعدها في التتبيلة شوية، يعني ممكن أقعدها ليلة، ممكن أكون عاملاها مقلبيات، ممكن يكون عاملاها بستخدمها على طول، بس لو هستخدمها على طول يكون عاملة الأوراق.
هنا قطعتها اهوت زي ما انتم شايفين، واحطها بقى ايه على الدريسنج بتاعي اللي هو الصوص بتاعي الجميل اللي انا ايه يعني نظبطه كده مع الفراخ بتاعتنا علشان يدينا طعم حلو. انا والله يعني انا كنت جايبه بهارات كده اللي هي كنود بتاعه الشيش طاووق والكلام ده كله، بس صراحه نسيتها، نسيت ان انا اعملها. انا اخده ان انا بعمل الوصفه ديت وطريقتي والبهارات بتاعتي دي بعملها على طول ومجرباها. بعد ما انا عملت الطريقه ديت اتلاقيت البهارات اللي هي كنور، يعني هي طريقه جاهزه يعني ان انا احطها على الفراخ وخلاص. بس انا اخده بعمل الطريقه صراحه ديت وبتعجبني وبتعجب اولادي، يعني هما بيحبوها قوي. فهم النهارده الاكله ديت برغبتهم هم، انا بعمل كل حاجه برغبتهم هم، لانهم بيحبوا الاكله دي، بيحبوا الاكل السريع الجاهز والحاجات دي كلها. فبدل ما انا اشتريه لهم جاهز من بره مبقاش عارفه معمول ازاي والكلام ده كله، فبعمله في البيت. فببدا كده واحده واحده بتعلم الاكلات بتاعت بره وابدا استفيد بيها كده اعملها في البيت، بحيث ان انا مستفيده الاكل اللي عاملاه بايدي وضامنه نظافته وضامنه الحاجات اللي انا حطاها ايه. فدايما تستفيدوا بالحاجات اللي انتوا بتشوفوها بره، ابدأوا اسألوا عليها. يعني انا شفت ناس اصدقاء ليا وكده بيبدأوا ان هم ما ياخدوا اولادهم بياكلوا في اي مطعم او اي مكان، بيدخلوا المطعم جوه للشيف بتاعه اللي هو بيعمل الاكله، في ناس بتقبل وفي ناس في ناس بترفض. لكن صراحه انتوا ممكن تقولوا له الوصفه، انا عايز اعمل الوصفه ديت للاولاد في البيت بدل ما اكلهم اكل الشارع والكلام ده كله، بكلمه كويسه كده على فكره بيرضوهم. في ناس بترضى والله، بتنزلكم للشيف بتاعهم اللي هو بيعمل لكم، او الشيف اللي بيقدم لكم الاكل بصراحه بيقبلوا برضه، ما بيقولوش لا. في بعض الناس بترفض عشان نقول لك لا ازاي انت بتاخدي رزقنا والكلام ده كله، لكن بصراحه هي بتبقى اذواق، في ناس بيبقى عندها ذوق كده وبترضى. هنا بعد ما خلصنا كده الوصفه بتاعتنا الجميله اللي هي الفراخ بتاعتنا عملناها كده في الدريسنج بتاعنا، سبتها ودخلتها التلاجة، غطيتها كده بكيس سلوفان وقمت كده مغلفاها وعينها في التلاجة. كنت احطها في الفريزر لو انت هتقعدها يوم، لكن لو انت هتحطها في التلاجة لو انت هتعمليها ايه في نفس اليوم بتاعك، عشان لو حطيتها في الفريزر هتقعد وقت ما تفك. هنا نبدأ مع بعض نعمل الرز بتاعنا المبهر اللي هو رز بالكاري والكركم. هنا جبت خرطت كده بصلاية حلوة، وقمت نازلة عليها ورقتين لورا، ورقتين ورق لورا، وحطيت كمان حبهان، واقلبهم كده مع بعض. طبعا لو عندك عيدان قرفة بيبقى جميل جدا، كنت الاول بجربها بعيدان القرفة، فطبعا قعدت بنسى يعني صراحة اجيب القرفة، انا قعدت بجيبها دلوقتي مطحونة ما بجيبهاش كده عيدان. بس هي بصراحة العيدان بتبقى نكهتها اقوى في الاكل وبتبقى طعمها حلو عن البهارات اللي هو ايه البودرة، اللي هو اللهم صل عليك يا نبي، اللي هو القرفة البودرة. هنا هنحط شوية كركم وهنحط شوية كاري، ممكن تحط زعفران. انا اللي على طول بستفيد والله العظيم يعني الكاري والكركم بستفيد بيه على طول، بيديلي اللون بتاعي اللي انا مطلوبه والكلام ده كله، بيديلي طعم حلو. يعني الكاري بيديلي طعم حلو لكن الكركم ما بيديكيش طعم، بيديكي بس لون. زي ما انتوا شايفين كده بدأت ان انا احط كمان شوية بهارات فراخ علشان يديلي برضو طعم. وهنا بقى نحط شوية قرفة زي ما انتوا شايفين اهوت، بيديلك طعم حلو. هي رشة صغيرة خالص كده ما بتكتريش. شوية فلفل اسود كمان، ونقلب كله بقى مع بعضه. زي ما انتوا شايفين في الاول انا ما صفرتش البصله، انا سبتها كده في الاول ما كانت لسه بادئه ان هي خلاص البصلايه دبلت كده خالص، وبادئه ان هي ايه تاخد لون، وقبل ما تاخد لون على طول قمت نزلت على طول بالبهارات بتاعتي والورق اللورا، وحطيت كمان الحبهان. نزلت على طول الرز غسلاه مصفياه، نزلت على طول الرز على الايه على البصله بتاعتي اللي متبهره. هنقلب بقى كل الحاجات دي كلها ايه مع بعض اهو. اعمل اللون لونه بقى جميل ازاي. هنا وانا بقلب لو انا حابه اللون بتاعي مش متعزز ولونه قوي، فببدا ان انا احط كمان ايه شويه كركم عشان يديلي اللون. لكن الزعفران صراحه بيدي اللون بسرعه يعني بيبقى حلو.
بس صراحة ما اصلاش جربته عشان ما اكذبش عليكم، ما اصلاش جربته، بس انا بشوف ناس كتير هما بيجربوها في الاكلات صراحة بيعمل لون معاهم بسرعة، لكن انا صراحة ما اصلاش جربته. كده قلبناه وادينا له كمان تشويحة حلوة كده. كده تمام قوي. هنجيب بقى المية بتاعتنا المغلية، طبعا انا على طول طبعا انا واقفة في المطبخ ببقى مشغلة الكاتل. صديقي كده اللي بيبقى واقف معايا كده، يعني بينقذني في اي اكلة. بدل ما اسخن كده اجيب كسرونة واسخن فيها مية، لا هو الكاتل يفضل جنبك. حاطاه كده على الرخامة أو على الترابيزة كده، وبتغلي في مية وتفضلي بتزودي بيه الأكل بتاعك، بيبقى سهل جدا. بيسهلك الأكل وبيسرعهولك بسرعة. هنا حطينا رشة الملح بتاعتنا، اوعى تنسوها، لأن طبعا أنا من يعني بصراحة كده بنسى على طول الملح. ما بفتكروش إلا في نص الأكلة، في آخر الأكلة كده. فلازم كده تملي كده تفتكروا الملح. انا دايما دلوقتي بدات اللي انا احط توابلي كلها، اظبطها الاكله بتاعتي اللي انا هعملها، فاقوم مظبطه البهارات بتاعتي حطها رخامه. فاقوم مطلعاها على طول، وعشان ابقى عارفه ايه اللي اخدته وايه اللي ما اخدتوش، اللي انا اخدته واستخدمته بعينه، واللي ما استخدمتوش اسيبه على الرخامه علشان ما انساش. هنا الفراخ طلعتها، وهنا كنت قطعت بصل وفلفل الوان. مش حاطه طماطم يا جماعه. كنت الاول بجرب طماطم، بس صراحه كانوا بيشيلوا له الطماطم ويرموها، ما استفدتش حاجه منها. فالوقت قعدت بعمل بحط فلفل الوان، معلش الكاميرا اضاءتها قفلت، فنورتها لكم تاني اهوت. حطيت هنا شويه من اللي هو الصوص بتاع الفراخ اللي انا مغلفه فيه الفراخ. نزلت كده واديتهم كده تقليبه كده مع البصل والفلفل، عشان يديني نكهه حلوه كده وطعم حلو. ممكن كنت لخبطت كله مع بعض وسبته في التلاجة، بس صراحة ما حبيتش صراحة، ساعات ببعض الأوقات بحط وساعات لأ. هنا العصيان الشيش طاووق لازم تحطها في ميه، ليه؟ عشان انت هتشوي الشيش طاووق ديت، لا هتسويها في مقلايه، لا هتسويها في صينيه في الفرن، لا هتحطها على شوايه. فالعصيان الشيش طاووق ديت اكيد و100% هتتحمر معاكي، هتلسع، هتتحرق. فانت ليه تحطها في ميه نص ساعة عندك على الرخامة كده، لغاية ما يكون خلاص بدأت ان انت خلاص هتظبطي الدنيا كده، وتبدأي تعملي الرسيخ بتاعتك، وهتحطي الفراخ تستخدميها على طول، والوقت بتاعها تطلعيهم. لكن هما كده اهوت لازما وانت واقفة بتعملي الوصفة بتاعتك اللي بتعمليها بتاعت الأكلة، حطي مية في كوباية أو في بولة كبيرة، وتحطي العصيان الشطبوك. أنا بقلبهم، بحط من يعني شوية بقلبهم الجهة دي وشوية بقلبهم الجهة دي، يعني بقى عشان المية ما بحطهم في كوباية كبيرة، ما بيبقاش المية واصلة للعصيان كلها. الطريقة دي يا جماعة جميلة جدا، عشان العصيان بتاعتك ما تتحرقش. تحطها في مية. هنا جبنا بصلاية وجبنا فلفل أحمر، وهنحط كمان الفراخ بتاعتنا الجميلة اللي متبلة بالبهارات بتاعتنا الجميلة، بصراحة كانت ريحتها رهيبة. والفلفل أخضر بشكلها لهم كده، مرة فلفل أحمر مرة فلفل أخضر، تدي برضو شكل حلو، والعين كمان بتاكل قبل البطن. فلازم يكون انت بتعملي حاجة يعني الأولاد لازم يحبوها الأول. هيحبوا اللي هياكلوه، مش أكلة وخلاص هما بياكلوها، لأ. هما بيشوفوا الحاجة وعجباهم الشكل والمنظر والحاجات دي كلها، زي ما بيجيبوها من بره بيقدروا على طول يقولك لا احنا هناكل اللي في البيت أحسن ما بناكل اللي بره. فجربي الطريقة ديت هتعجبكم جدا. والوصفات أي وصفة انت بتحبيها والاولاد عايزينها وبيطلبوها على طول، زي الاندومي، يعني الاندومي دوت انا عندي عشق ليها، او يعني بياكلها من ورايا. بتفاجئ على طول ان هو بطنه تعبانه، وكل شويه اروح له الدكتور يقول لي الواد دوت اكل اندومي. اعرف من الدكتور ما بعرفش من ابني. فالاندومي انا والله بفكر الايام الجايه ديت ان انا اعملها باذن الله في البيت. كده بقى خلصنا اهوت العصيان بتاعتنا كلها، خلصناها بالشيش طاووق، حطينا بقى الفراخ بتاعتنا وظبطناها بقت تمام اهوت. وفتح حبه صغيرين كده، وقمت رشهم من فوق الوش كده اللي هو الصوص بتاعه اللي نزل. قمت رشهم كمان عشان اخلي الخضار بتاعي اللي هو البصل والفلفل والكلام ده كله ياخد طعم. جبت صينيه كده ألمونيا كبيره، وجبت فيها رشه زيت وحطيتها على البوتاجاز. انا كنت الاول بعملها في الفرن، وزي ما انتوا تفتكروا كنت بعملها في الفرن. هنا قلت هجرب طريقتها النهارده كده على البوتاجاز. جبت الصينيه كده الالومنيا كده الواسعه ديت، وقلت خلاص اعملها على البوتاجاز. هنشوف مع بعض. بصراحه طريقه جميله جدا وهتعجبكم وهتعجب اولادكم.
ومش هتاخد منكم وقت، يعني هي نص ساعة يكون كل حاجة خلصت اهو. رصيت كده كله في الصينية زي ما انتوا شايفين. هجيب بقى فرخة كده ورق ألمونيوم واغطيه بيها زي ما انتوا شايفين اهوت. غطيته بقى ليه؟ علشان ياخد بخار كده ويستوي، يستوي من جوه. اول ما هو متغطي كده الورق الألمونيوم دوت بيديله ايه، بيكمر الحرارة جواها وبتستوي. سواء انت عاملاها بصدور سواء عاملاها بالاوراق بتستوي معاكي، ما تاخدش منك وقت. انا بقلبها كده، بفضل اقلب اشوف اتاكد انها اتحمرت معايا تمام. ما اتحمرتش افضل مغطيه بردك بالورق السلوفان لغايه ما تاخد لها لون واقوم قلبه الجهه التانية. ما اقلبش وهي طريه يا جماعه علشان ما تلزقش معايا، وفي نفس الوقت ممكن تتفتفت معاك وتتهرد وانت بتقلبيها وهي لسه طريه. فحاولي كده قلبي كده بالراحه. هنا الصينيه شوفوا شكلها بقى جميل اتحمر من تحت خالص، يعني الزيوت والحاجات الجميله اللي كانت فيها والدهون اللي بقى موجوده في الاوراق نزلت. هنا جبت عين كده حطيت عليها ايه فحمايه علشان نظبط الشغل بتاعنا، عايزين ناكلهم بقى اكل زي بره. جبت فحمايه كده وقمت حطاها ورشه زيت صغيره خالص. جبت من الزيت اللي هو نازل ده بمعلقه وقمت حاطه على الفحمايه من فوق وقمت كمراها على طول بورق الالومنيوم. الريحه ما اقولكوش كانت رهيبه. هنا خلصت بقى ايه وغرفت الاكل بتاعنا. جبت كده بوله وحطيت فيها رز وكبستها كده وقمت حطاها في طبق الغرف وظبطت الدنيا كده زي اكل بره في المطاعم بالظبط. اكل مطاعم ولا لا، اكل منتهى الجمال. نظافه ضمناها، اكل انت عاملاه بايديكي وضمناك انت عاملاه كويس ازاي. يلا كده زي ما انتوا شايفين الاكل ده مستاهلش بقى لايك منكم ودعوه حلوه بقى من قلوبكم بقى، عشان باذن الله انزل لكم فيديوهات جباره جباره جباره. اشوفكم بقى في رعايه الله، وما تنسونوش بقى باللايك والشير والكومنت. واشوفكم بقى في رعايه الله وامانه، والسلام عليكم ورحمه الله.